السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دبل الفا فيديو جديد على شين كوميرس نوليدج. ان شاء الله اليوم في الفيديو ديالنا غادي نحاولوا نخدموا واحد ليكزامان دو باساج، غادي نحددوا هاد الفيديو هادي الموديول ديال لونتربريز سون انفيرومون. بحكم ان هاد الموديول هذا مهم بزاف، بحكم ان هاد الموديول كطيح عليه 20.20 نقطه، يعني بحال غراتوي، خاص الواحد يجاوب عليها وسهل بزاف. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا ليكزامان دو باساج ديال 2019، يعني ليكزامان دو باساج اللي طاح العام اللي فايت. فعلى بركه الله الموديول ديالنا هو هذا لونتربريز سون انفيرومون، كيكون غالبا هو لو بروميير دوسي في ليكزامان ديالنا. كفكره، الامتحان ديال لونتربريز سون انفيرومون كدوسي، هذا لو دوسي هذا كيطيح عليه كتكون واحد التكست. هاد لو تكست هادي كيكونوا فيها عليها اسئله ديال الحفظ تيوريكمون، كيكونوا اسئله مباشره يعني من النص، خاصك تجاوب عليهم من النص. وغالبا كيكونوا واحد الاسئله ديال واحد الباكاج الا عندك بعض المعلومات على الموديل وحافظ وعارف شي شويه، كيمكن لك تجاوب بطبيعه الحال عن طريق الاستعانه بالنص. كما قلت لكم اسئله كيكونوا ساهلين، يعني 20 نقطه بحال كتكون غراتوي لاي واحد خاصو يجاوب عليها. على بركة الله نشوفوا الامتحان اللي عندنا. فكما كتشوفوا هنا عندنا دوسي ان لونفيرونمون لونتربريز سون انفيرونمون، عندنا واحد لو تكست، واحد الدرس، اي بوي عندنا الاسئله ديالنا. فاحنا غادي نقراو لو تكست ديالنا، غادي نحللوا هذا لو تكست هذا، نعرفوا لو تكست علاش كيهضر وعلاش جابوا لنا هذا لو تكست بالضبط، وغادي نحاولوا نخرجوا لي كيسيون ديالنا بطبيعه الحال انطلاقا من هذا لو تكست، وغادي نشوفوا بطبيعه الحال نديروا واحد المراجعه للدروس ديالنا. فبريميرمون التكست ديالنا نقراوه، يقول لنا en 1957 les frères Salih créant une société de personnes. فوالا انا كيقول لنا في 1975 واحد الاخوه صالح كرياو لنا واحد لا سوسيتي دو بيرسون. كفكره نرجعوا حنا كنقراو كنرجعوا لو كور ديالنا لا سوسيتي دو بيرسون، كاينه لنا في لي كور ديالنا غالبا تلقاوها في لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. لا سوسيتي دو بيرسون شنو فيها لا سوسيتي اون كومونديتي سامبل اي لا سوسيتي اون كومونديتي نون كوليكتيف. هادو جوج الحوايج حنا عرفناهم، هادو اللي حافظ وفاهم هو كيبدا كيرياجي كيرجع الدروس ديالو هو كيقرا التكست باش كيفهم. هاد لا سوسيتي دو بيرسون اللي كرياو لنا سماوها لنا ريزيدونس صالح. فوالا كرياو لنا واحد لا سوسيتي دو بيرسون سماوها لنا ريزيدونس صالح. يعني اون فوا كنسمع ريزيدونس كنعرفوا بان النص كيهضر على لي ريزيدونس لي موبيليي، كيهضر على الكونستركسيون اللوجمون وما الى ذلك. انا كنزيد وكنتعرف على النص ديالي. يقولوا لنا اون دي بروميير سوسيتي ماروكان سبيسياليزي دون لا بروموسيون ايموبيليير، من بين الاولين اللي متخصصين في لا بروموسيون ايموبيليير. لا بروموسيون ايموبيليير دابا هي اللي عاطيه في العالم كامل وحتى في المغرب يعني، وبزاف علاش كيتطلبوا بزاف لي ديبلوم ليكونومي، لي ديبلوم الكوميرس، فكيفيدوا بزاف فهاد لي برونش هادو ديال لي بروموسيون ايموبيليير. فالا كان عندك واحد الكومبورطمون اللي هو مزيان، واحد لا بيرسوناليتي اللي هي مزيان، واحد الباكاج بطبيعه الحال، يعني بلا ما نهضروا على لي ديبلوم، فراه كاين اللي عنده غير لي ديبلوم باك بلس 2 وخدام كيتوشي 9000 درهم. هنايا فين كيجي الدور ديال الكوميرسيال. لا بروموسيون ايموبيلي سواء كانت في 1975 وسواء لحد الان في 2020، فهي راها هي اللي شاده السوق، وهي اللي يمكن لها توكلك زعما واحد طرد الخبز وانت مرتاح، يعني فيها الخدمه كما كنقولوا. يعني كفكره كيقولوا لنا aujourd'hui elle est devenue un acteur important sur le marché. حاليا راه ولا يعني بحال هكا كتقول شاد لو مارشي، ولا هو من بين الاهم في هاد لي مارشي. شنو هو؟ هي هاد لا سوسيتي دو بيرسون اللي كنهضروا عليها اللي سميتها ريزيدونس صالح. سي بون حنا قرينا الباراغراف الاولى ديالنا. دوزيامون كيقولوا لنا disposons d'un savoir-faire. le savoir-faire اللي كتقراو في لو بروميير موديل ميتي اي فورماسيون. الا ما كانش عندك لو savoir-faire لو savoir être في لا بيرسوناليتي ديالك ما غاديش توصل. هما عندهم لو savoir faire reconnaît des valeurs fortes، عندهم des valeurs fortes، l'innovation، l'écoute et le respect. دائما عندهم تجديد، عندهم l'écoute ديال لا كليونتي ديالهم، كيسمعوا الرغبات لي بوزوان ديال لا كليونتي ديالهم، et le respect ماشي لو كليون هو اللي كنعرفوا دابا، لو ريسبي الاحترام المتبادل. ريزيدونس صالح هذا سوسيتي دو بيرسون مي سون اكسبيريونس تكنيك au service de la qualité de vie de clients en leur proposant un cadre agréable préservant l'environnement. كان عندهم واحد لا كاليتي اللي هي سوبر بور لي كليون ديالهم، وكان عندهم واحد لو كادر اغريابل، يعني لونفيرونمون ديالهم كانت سوبر. لحد الان احنا مزيان. يقولوا لنا يعني فين غادي يبداو التطورات وفين غادي يبداو النص يتعمق شي شويه، وهنا فين غادي يبداو الاسئله كيتطرحوا. فنخلي راسي انا مركز مع التكست ديالي. غالبا الواحد يقراها 2-5 مرات، حنا غادي نقراوها غير مره ونشرحوها باش ما نضيعوش الوقت لا فيديو ديالنا. يقولوا لنا au début du 21e siècle le marché de l'immobilier connaît une forte croissance au Maroc. عفوا ركزوا معايا على هاد الجمل هادو اللي كيبداو من لي باراغراف دائما الثالثه والرابعه، ركزوا عليهم. كيقولوا لنا
au début du XXIe siècle, le marché de l'immobilier connaît une forte connaissance au Maroc. Forte connaissance au Maroc. هنا نديرو لها اللون يعني باش تبقى باينة لنا. Une forte connaissance au Maroc. La concurrence est acharnée et les prix augmentent. Alors, une fois بدات les mobilisations, les promotions d'immobilier بدات في التصدر في المغرب وعرفت واحد لا فورت كرواسونس شنو دارت لي بري طلعوا ارتفعوا الاثمان طلعوا بزاف. هي فاش بدينا كنشوفوا دابا الدار ب 200 مليون شنو فيها ما نعرف. لي كونكورونس اشارني لي كونكورونس صافي ولاو كيبانوا بزاف بداو غير كيخرجوا هادو ما يسموا لي كونكورونس فيتور في العصر ديالهم بطبيعه الحال في الوقيته ديالهم تسماو لي كونكورونس فيتور. علاش؟ لانني انا كنت بوحدي وغدا ولا بعدو خرج لي واحد هذا كيتسمى كونكورونس فيتور. سي بون ركزوا على هاد لا كونكورونس اشارني اي لي بري augmente. Voilà. عندنا les habitudes des Marocains ont changé. العقلية ديال الماروكان بدات كتبدل. مبقاوش كيبغيو داك لي ريزيدونس مبقاوش يمشيو للدار يعني الدار بالسطح وداكشي ولاو كيتجهوا لي ريزيدونس. علاش ولاو كيتجهوا لي ريزيدونس؟ علاش لان الدار كانت في واحد الوقت صعيب تاخذها حيت صعيب تاخذ الارض ما كانتش الملكيه في واحد الوقيته. فهنايا ما كانتش الملكيه وتا ما كانتش الفلوس. فمني غادي يجيبوا للناس هاد المغاربه الفلوس كيقولوا لنا ils s'orientent plus au crédit immobilier. بداو كيمشيو لنا العقليه المغاربه بدات كتجه لنا لي كريدي ايموبيلي بداو كينفتحوا على لي كريدي ايموبيلي. يعني غادي يبداو البنوك يتعمقوا بزاف لي كريدي ايموبيلي يعني هنا فين غيبداو يربحوا من لي كريدي ايموبيلي بزاف. et préfèrent des appartements bien situés. حنا غادي نلونو هادي لانها مزيانه غادي تفيدنا هادي في الشرح ديالنا. هنايا لي ماروكان في هاد لو 21 سيكل شنو بداو كيتجهوا لي كريدي. علاش؟ لي كريدي ايموبيلي طبيعه الحال لي زابارتمون وكيبغيو دي زابارتمون بيان سيتي دي زابارتمون يعني نقولوا مزيانين دو اوت كام دو ليكس. يعني بداو كيبغيو دي زابارتمون اللي هما احسن من واحد الدار مستقله. Le secteur bancaire a revu à la baisse les taux d'intérêt. Le secteur bancaire هنا كيتدخل شاف لا كرواسونس طالعه شاف الناس بغاو لي كريدي شنو دار؟ هبط لنا لو طو دانتيري. فكره دائما الافكار ديالي بالفلويريسون ديالي دائما الاول. Le secteur bancaire a revu à la baisse les taux d'intérêt. واخا مزيان سور لو كريدي شنو ساهم لنا منين هاد لي بونك هبطات لو طو دانتيري وبدات كتعطي لي ماروكان شجعتهم et a encouragé les Marocains du monde à accueillir un logement. شو معايا لوجمون بداو كتعطي شجعتهم باش ياخذوا واحد لوجمون دون لور بيي دوريجين. حيت واحد الوقيته كان الناس يعني كيمشي يشري مثلا دار برا احسن ما يشري هنايا في المغرب لان ما كاينينش هنايا تدير في المغرب وغاليين وما كاينش اللي يعطيك لي كريدي. فبرا كانوا لي كريدي طبعا الحال ساهلين شويه. في واحد الوقيته راه كتدخل معاك غير مليون ما كاينش اللي كيهضر معاك حتى في الديوان يعني كيشوف لك غير الفلوس. ما كانوش كيشوفوك حتى الباسبور كنظن. يعني هنايا الفكره الثانيه في هذا الباراغراف الثالثه شنو كتقول لنا؟ كيقولنا بان المارشي اموبيلي في لو 21 سيكل عرف واحد الكونيسونس يعني كبيره بداك الكرواسونس عفوا كبيره في المغرب ديالنا. لا كونكورونس بدات كتبان لا كونكورونس بدات بواحد الشكل كبير كتبان. لي بري طلعوا يعني لي بري اوغمونطاو والمغاربه ما بقاوش قادين يشريو. هنايا فين المغاربه تبدلت لهم لا مونطاليتي مشاو اتجاه لي كريدي ايموبيلي. لي بونك سمعوا لهم هبطوا لنا لي طو دانتيري وساهموا بانهم شجعوا لي ماروكان باش يشريو دي لوجمون في بلادهم. هنا فين غادي يبداو يبانوا لنا الضحى العمران صوفيا وما الى ذلك من داك لي زونتربريز دو لوجمون. Après, afin de suivre les tendances du marché et saisir les meilleures opportunités, les frères Saleh décident d'ouvrir le capital de la société aux investisseurs étrangers. Les frères Saleh بداو كيزيدوا كيخدموا لان الشعار ديالهم الى عقلتو هو l'innovation, l'écoute et le respect. لينوفاسيون لي كوت لو ريسبي. هنا بدات لينوفاسيون ثاني ديالهم كتخدم افان باش يتابعوا لنا داك اللي يواكبوا لنا داك لي زوبورتونيتي اللي عطاتهم لي بونك للناس باش يشريو الديور. شنو بداو كيديروا؟ فتحوا il décide d'ouvrir un capital le capital de la société. فتحوا le capital de la société عفوا
les investisseurs étrangers بداو كيدخلوا لنا les investisseurs étrangers البلاد ديالنا في 2005 ils choisissent une nouvelle dénomination sociale l'entreprise ديالهم بدات كتدخل ارباح تفوقات على une société de personnes عاديه راه تقدر تكون فات 3 مليون ديال الدرهم كمثال اوتوماتيكمون بدلوا الدينوميناسيون ديالهم سوسيال من résidence صالح لصالح développement et convertissent leur société de personnes en société anonyme. La société anonyme إلا عقلتو هي واحد société كبيرة كتكون كتلعب على لو كابيتال ديالها كلشي كيمشي على ليميتاسيون ديال لي رابور ديالها لأن الكابيتال كيكون كبير بزاف. Dans l'attente de l'introduire en bourse باش يساينوا بانهم يدخلوا لابورس. الفكره الثانيه شنو كيقولوا لنا في هذا الباراغراف هذه انهم وكبوا لنا لي ميور اوبورتونيتي اللي تعطات لهم عن طريق لي بنك وعن طريق داك لابيتود ديال لي ماروكان ديالنا ابري بداو كيواكبوا بداو كيربحوا عيطوا على دي انفستيسور ايترونجير يعني باش يفتحوا لك الكابيتال ديال لا سوسيتي في 2005 بدلوا الدينوميناسيون ديالهم لصالح ديفلوبمون من بعد ما كانت ريزيدونس صالح مزيانه Salih Développement après 60 ans d'activité est une entreprise citoyenne. L'entreprise citoyenne. حنا دابا شحال من حاجه رجعنا شحال من درت زدنا عليه غير فهاد لي مو هادو. Une entreprise citoyenne غادي نشرحوها بطبيعة الحال من بعد. Forte par la garantie du bon fonctionnement de ses bâtiments et ses certifications internationales de qualité. حصلوا بطبيعة الحال هاد السيرتيفيكا انترناسيونال عندهم لا كاليتي عندهم الجدوى في لي باتيمون ديالهم ف ولات واحد وهي ولات ما يسمى بإن انتربريز سيتويان. حنا دابا قرينا الدرس ديالنا لما كتشوفوا قرينا عفوا لو تكست ديالنا قرينا النص ديالنا غالبا انت مفترض تقرا 2 3 4 حتى 10 المرات الله يجعلك ما تبقى مهم تفهموا مزيان داك لو تكست يولي التكست عندك بحال الماء. هذا هو الهدف من التكست يعني كيمهد لي وكيخليني ندخل داك لي كيسيون انا مرتاح انا عارف كلشي. لا كيسيون ديالنا الاولى définir les mots gras soulignés. عندنا لا كيسيون ديالنا الاولى كتقول لنا définir les mots gras soulignés. عندنا المو الاولى اللي هي souligné عندنا société de personnes عندنا société عندنا entreprise citoyenne. سي بون حنا غنعرفوا الاولى société de personnes. الا عقلتوا عاد دابا قلنا بان لا société de personnes عندها كتندرج لنا في دو تيب دو سوسيتي يعني لا سوسيتي ا كومونديتي سامبل يعني كتندرج لنا في لا سوسيتي دو بيرسون سوسيتي وعندنا او سوسيتي اون نو كوليكتيف. هاد جوج ديال لي سوسيتي هادو الا مطالعين على لي كور ولا قدامكم الكور غادي تلقاو بان النومبر تاع سوسيتي ديالهم جوج بهم مينيموم دو بيرسون يعني سوا فيزيك سوا مورال. واخا كنجيو المونطون دو كابيتال ما كنلقاش يعني با دو مينيموم دو كابيتال علاش يعني ما يسمى بسوسيتي دو بيرسون يعني كتحكم لنا بلي بيرسون لي نومبر اسوسي هو اللي كيحكم ماشي المونطون دو كابيتال بغض النظر على سوسيتي دو كابيتال ولا سوسيتي انونيم ولا سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون فكنلقاو الكابيتال كيلعب دور كبير على لي سوسيتي دو بيرسون اخرين. فكوم اون ديفينيسيون يعني انت حر انك دير لي ديفينيسيون كان حنا غادي نحاولوا نديروا واحد لا ديفينيسيون اللي كتشرح مي كتكون بسيطه كتقول لنا désigne les sociétés pour lesquelles le bénéfice est imposé directement entre les mains des associés. قلت لكم دابا ان لي سوسيتي دو بيرسون من السميه ديالها كتبين بان لي زاسوسي هما اللي عندهم الحق انهم كيتحكموا واللي عندهم البينيفيس ماشي لي كابيتال ما كيتحكمش لنا الكابيتال proportionnellement aux droits possédés par ces derniers يعني كيكون دائما هما اللي حاكمين لي زاسوسي سواء كانوا دي بيرسون مورال سواء كانوا دي بيرسون فيزيك كيكون عندهم نفس لا كاباسيتي عندهم لا كاباسيتي ديال واحد الكوميرسيون مثلا. هادشي بطبيعه غتلقاوه في لي كور ديالكم لانه لي كور كاملين كيكونوا متشابهين. فالفكره ان سوسيتي دو بيرسون désigne les sociétés pour lesquelles le bénéfice est imposé directement entre les mains des associés.
البينيفيس كيكون دائما ما بين يدين لي زاسوسيي، لانه هما اللي كيربحوا، هما اللي كيحكموا، هما اللي كيتحركوا، هما اللي كيحركوا داك لا سوسيتي دو بيرسون بارابور ان لا سوسيتي دو كابيتو مثلا كيحركها مثلا المساهمات، يعني كيحركها التعاملات. فالا كانت العمولة طالعين راه طالعه، كي طاحت راه طايحه. اما سوسيتي دو بيرسون كيحركوها لي زاسوسيي ديالها. هذه الاولى. عندنا سوسيتي دو بيرسون راح نعطينا واحد التعريف بسيط ديالها. بطبيعه الحال كما قلت لكم التعريف راه كيختلف على حسب انت وشنو فهمتي، يمكن لك تعرف كيما بغيتي. عندنا دوزيامون عندنا السوسيتي، تعريف ديال واحد لا سوسيتي اولا واحد لونتربريز. فطبيعة الحال حنا كنعرفو بان لا سوسيتي كتبرودوي لينا دي بيان دي سيرفيس، كتساهم لنا ببعض الامور. هادو بطبيعة الحال دي ديفينيسيون اللي هما بساطين كيما قلت لكم، دي نوت اللي هما غراتوي، بعض النقاط اللي هما غراتوي. كيقولوا لنا une société c'est un agent économique dont la fonction principale من بين الاهم لي فونكسيون ديالها سي لا برودكسيون دي بيان، كتبرودوي لينا لي بيان اي لي سيرفيس. علاش كتعطينا لي بيان لي سيرفيس؟ كديسيهم لنا فير لو مارشي، المارشي باش كتساتيسفينا لي كليون. علاش انا غادي نساتيسفي لي كليون؟ برودوي لي بيان، برودوي لي سيرفيس، هادشي كامل لو بينيفيس هو اللي كيهمني انا او طونك سوسيتي، كيهمني لو بينيفيس. انا عطيت واحد لا ديفينيسيون ديال لا سوسيتي بسيطه كيما قلت لكم. انا كنعرف السوسيتي هي واحد لاجون ايكونوميك، كنكتب اجون ايكونوميك شنو كدير ليا؟ لاجون ايكونوميك كتعطيني لا برودكسيون دي بيان اي دي سيرفيس. سي بون نوطيت لي بيان اي لي سيرفيس. فين كتصيفطهم؟ كتصيفطهم من المارشي. علاش؟ باش تبيع، باش تحقق البينيفيس. اي انا كنحقق واحد لا ديفينيسيون وكنحقق واحد النقيطات ديالي. Troisième définition اللي عندنا هنايا هي entreprise citoyenne. Une entreprise citoyenne est une entreprise dont les finalités économiques et sociales cohabitant bien prouvent que la poursuite de bénéfices financiers n'est pas le seul objectif économique, social, environnemental. L'entreprise citoyenne كتعتبرنا من بين les entreprises اللي يمكننا نسميهم des organisations. هذه الأولى. une entreprise اللي ماشي تعتمد على لي فيناليتي ديالها، يعني الاهداف ديالها لي سواء هما ايكونوميك سوسيال انفيرونمونتال. فبالعكس يمكنها تعتبر من بين لي زونتربريز اللي كيساهموا لنا دي زافونتاج كونسيرن كي كونسيرن حنا يمكن لها تعطيك دي زوفر امبلو مثلا ان كوميرسيال. زافونتاج كونسيرن ليتا، فمثلا فاش جبت لنا لي انفستيسور ايترونجير هنايا تراها جابت العمله كتعطينا مثلا دي لوجمون بالنسبه للناس. فهنا واحد لي زافونتاج اللي هو السوسيال وما الى ذلك. فين اونتربريز سيتويان ما كتليميتاناش في لي زوبجيكتيف اللي هي ديالها تربح ايكونوميكمون ولا تربح يعني ليها بوحدها. فلا، اونتربريز سيتويان كتساهم لنا بعض الحاجات للناس اخرين، مثلا كما قلنا ليطا، مثلا الناس كاكزومبل. حنا شفنا بانها جابتنا لي زانفيستيسور ايترونجير. فمثلا لي زانفيستيسور ايترونجير جابوا لنا العمله ساهمت لنا باش طلعت لنا ليكونومي ديال البلاد وما الى ذلك. ف اون فوا ان هاد لا سوسيتي هذه انها تدير لنا دي لوجمون ديال اوت كام ديال كدير لنا دي لوجمون ديال الناس، كتعطي الناس دي باتيمون فين يسكنوا، ماشي كتعطيهم بطبيعه الحال يعني كتبني وكتعطي كتبيع للناس. فهي كتساهم لنا، فولات لنا اون اونتربريز سيتويان بحكم لو باسي ديالها، بحكم داك لي زاكتيفيتي ديالها. يعني راه قالوا لنا ابري 60 ans داكتيفيتي ولات لنا صالح ديفلوبمون اون اونتربريز سيتويان. ف Cas définition بسيطة, une entreprise citoyenne est une entreprise dont من بين les finalités ديالها l'économique et social cohabitant, prouvant que la poursuite de bénéfices يعني البينيفيس ديال الربح ديالها الفينانسير n'est pas le seul objectif, ماشي الهدف الرئيسي ديالها, ماشي الهدف الوحيد ديالها, سواء économique سواء social سواء environnemental. C'est bon, دابا شفنا ثلاثة ديال لي ديفينيسيون ديالنا. 2.2.2 سي بوين غراتوي بساطين, يعني متى ما نكونش حافظ نقدر غير من النص نقدر نجاوب على لي كيسيون ديالي. غادي ندوزو لا كيسيون الثانية ديالنا كيقولوا لنا فيها يعني identifier le secteur ainsi que la branche d'activité de Saleh Développement. Voilà, le secteur et la branche d'activité. مهمين بزاف le secteur et la branche d'activité. من بين les questions اللي كيطيحوا دائما كتقراهم بطبيعة الحال في كاع الدروس, فضروري تكون عندك واحد الاطلاع على le secteur و la branche d'activité. حنا بطبيعة الحال يمكننا
مادام حنا غير كنراجعو نشوفو نديو واحد الفكرة على البرونش والسيكتور وشنو العلاقة بيناتهم. فكنقراو مثلا كيقولوا لنا البرونش regroupe l'ensemble les entreprises qui ont des activités similaires. كيجمع لنا les entreprises مجموعة منهم اللي عندهم les activités بحال يعني similaires et qui appartient au même secteur d'activité واللي ينتميو لنا للسيكتور d'activité نفسه. واخا عندنا ثاني سيكتور كيقول لنا كيجمع لنا regroupe des entreprises de fabrication, de commerce, de services qui ont la même activité principale. C'est bon. فمثلا انا كندير les assurances كنعطي les assurances البنكه كتعطي les assurances فبجوج بينا غادي نكونوا في le même secteur وغادي نكونوا في le même branche d'activité. عندنا ناس كيقولوا لنا selon la nature de leur activité l'entreprise بطبيعة الحال les entreprises sont aussi classées par branche ou par secteur. على حسب دائما جميع les entreprises كنكلاسيهم على حسب السيكتور وعلى حسب البرانش. une même entreprise peut se trouve classée dans plusieurs branches. راه une entreprise وحده يكونوا عندها بزاف ديال activités يمكن نحطوها بزاف ديال les branches. احنا دابا كنعرفوا البرانش والسيكتور. elle est par contre toujours classée dans un même secteur celui qui correspond à son activité principale. على حساب les activités principales ديال كل entreprise. ف لو تكست اللي عطاونا هنايا على ما كتهضر الموضوع ديال هاد التكست هادي لا بروموسيون ايموبيلي ديال هاد لونتربريز هادي ديال صالح. بطبيعة الحال راه كاين نقط اخرين ديال هاد صالح ديفلوبمون كانت سوسيتي دو بيرسون ولا سوسيتي انونيم اي ابري انتربريز سيتويان كانت عندها واحد لو نون ديال ريزيدون صالح ولات لنا صالح ديفلوبمون. عندنا دي سيرتيفيكا انترناسيونال هادو بطبيعة الحال كاملين دي بوين ولكن نقاط ثانويه ولكن النقطه الاساسيه ديالنا هي اننا كنهضروا على لي بروموسيون ايموبيليي. ف لو سيكتور اللي يمكننا ندارجو ولا نحطو فيه هاد لو تكست ديالنا فهو لو سيكتور تيرسيير. تقولوا لي علاش لو سيكتور تيرسيير وشنو هو هاد لو سيكتور تيرسيير؟ ماشي مشكل حنا نرجعوا لو كور ديالنا ونشوفوا لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك ديالنا كنا ديجا بطبيعة الحال شرحنا في لاشين كتقولنا بان عندنا 3 تيب دو سيكتور بريمير سيكوندير اي تيرسيير. السيكتور الاول والثاني والثالث. فالسيكتور بريمير كيقولنا il regroupe toutes les entreprises utilisant à titre principal le facteur naturel, l'agriculture, la pêche, الصيد البحري والفلاحة. هادو كاملين كيتجمعوا لنا في لو سيكتور بريمير يعني السيكتور الاول. عندنا لو سيكتور سيكوندير elle regroupe toutes les entreprises ayant comme activité de la transformation de matières premières en produits finis. أنا كنصنع السيلوات فكنحول داك البلاستيك لواحد البرودوي فيني يعني ماتيير بروميير vers un produit fini. هادي كيتسمى لنا secteur secondaire. Le troisième secteur, elle regroupe toutes les entreprises qui ont les activités de distribution, de transport, de assurance, de logement وما إلى ذلك. فحنا كنكلاسيوها في لو سيكتور تيرسيير. هنا كلاسينا لا بروموسيون دي فونت او لا لونتربريز صالح ديفلوبمون في لو سيكتور تيرسيير. هانتوما دابا عرفتوا لي تيب دو سيكتور. ف كريناها او لا كلاسيناها في لو سيكتور تيرسيير. غادي نجيو لا برونش داكتيفيتي. فاش من برونش يمكننا نحطوا هاد الصالح ديفلوبمون. شنو كدينا صالح ديفلوبمون اللي جينا نشوفوا؟ كدينا لا بروموسيون ايموبيلي. لا بروموسيون ايموبيلي شنو هي؟ كتعطينا دي زابارتمون دي باتيمون. شنو كنسميوهم دي لوجمون. فيمكننا نسميوهم برونش داكتيفيتي لوجمون. فهنا كوم واحد الريبونس غادي ندير لوجمون. سي بون. فلو سيكتور داكتيفيتي الا ما كنتش بطبيعة الحال كنعرف نكتب واحد الجمل ما غنخسر والو. غادي ندير 2 بوين secteur d'activité et le secteur tertiaire la branche d'activité et logement. يعني باش ما نخليش المصحح يبقى يشوف لي دي زيرور في الاجوبه ديالي ونخلي الاجوبه بساطين. فهذا دابا شحال جمعنا 2 بوين اخرين اللي هما 8 ديال لي بوين غراتوي يعني ساهلين. غنجيو لا كيسيون الثالثه ديالنا كيقولوا لنا quelles sont les raisons pour lesquelles les frères Salih ont décidé de convertir leur société en société anonyme. Et quoi différent-elle de la société de personnes? شنو هما الأسباب اللي خلاونا هاد صالح ديفلوبمون يبدلونا من une société de personnes vers une société anonyme؟ وهنايا غادي نشوفوها ثاني quelles
en quoi différente-t-elle la société de personnes وعلاش شنو هو الفرق ما بين société de personnes société anonyme الجواب ديالنا هو اننا غادي نعرفوا كل وحده وهنا غادي يبان لنا الفرق فشنو هما الاسباب اللي خلاونا هاد لا سوسيتي هادي تولي لنا سوسيتي انونيم كنعرفوا بان سوسيتي انونيم سوسيتي كبيره بزاف كتعتمد على لي كابيتال فإلا جينا ورجعنا نقراو التكست ديالنا غنلقاو راسنا ديجا كنا كنعملوا بالفلويغيسون كان ماركيو لي نوت اللي مهمين فهما يسهلوا لنا الاجابه يقولوا لنا Au début du XXIe siècle, le marché immobilier connaît une forte croissance au Maroc. Une fois le marché qui a la croissance très très forte, le capital qui est là, l'entreprise خاصها تحول خاصها تزيد لقدام une société de personnes vers une société anonyme. أول سبب le marché de l'immobilier connaît une forte croissance au Maroc. Quand j'ai la réponse ديالي, les raisons pour lesquelles les frères Saleh ont décidé de convertir leur société en société anonyme sont, premièrement, la forte croissance du marché de l'immobilier au Maroc. Deuxièmement, l'augmentation des prix. Une fois que le prix qui est là, بطبيعة الحال الطلب كيطلع لي باتيمون ديالهم كيطلعوا في لي بري لي كونكورونس تزادوا فانا بديت كنبيع كثر فمثلا كنت كنبيع الدار ب 20 مليون وليت كنبيعها ب 60 مليون هنايا كيساهم لنا باننا نتحولوا واحد لا سوسيتي انونيم فوالا مزيان عندنا اون كوا ديفيرونتيل دو لا سوسيتي دو بيرسون عافاكم واحد النقطه اللي يعني كان مهمه نوتي يعني حط حداك لو كور ديالك وبقى تنوتي مثلا سوسيتي انونيم عمل حدا واحد كخوا ما ربما تقدر تطيح في الامتحان انت راجعتيها وعاود مره اخرى يعني تراجع يعني كتشوف انا كنشوفوا لي كيسيون اللي كيطيحوا بزاف ماشي غير كنشرحوا كنجاوب يعني كنشوفوا لي كيسيون اللي كيطيحوا بزاف الدروس اللي مهمين يعني راه حنا كنقراو سوسيتي انونيم ورجعنا شفنا الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز ايكونوميك وشفنا لو سيكتور شفنا لو برونش حنا كندوزو على الدروس كاملين كنحاولوا نوعوا في الدروس ونشوفوا لي كيسيون كاملين اللي كيطيحوا المهم عندنا en quoi différente-t-elle de la société de personnes عندنا la société de anonyme عندنا la société de personnes جوج الحاجات مختلفين بزاف كل بعد قبيله شرحنا بان لا سوسيتي دو بيرسون الفرق بين كتعتمد على لي زاسوسيي وقلنا بان لا سوسيتي انونيم فهي سوسيتي اللي هي كبيره كتعتمد على لي كابيتو غادي نجيو غادي نقولوا بان لا سوسيتي anonyme est une société de capitaux par action à responsabilité limitée. علاش à responsabilité limitée لأنها limitée au rapport كتعتمد aux apports عفوا لأنها كتعتمد على المساهمات كتعتمد على التعاملات كتعتمد على البورصة ماروك تيليكوم سي une entreprise anonyme طلعت البورصة راه طالعة طاحت البورصة راه طايحة صافي انا عندي مشروع مثلا صغير محل ديالي كندير مثلا كنبيع مثلا اي ما جو سي با كنبيع اي السيروات ديالي ماركه ديالي الا وقفت الصباح خدمت انا رابح الا مشيت جلست فانا جالس هنايا سوسيتي دو بيرسون لاني كنعتمد على انا اوتون كاسوسيي سي بون الفكره كنظن وصلت عندنا دوزيامون لو نومبر داسوسيي بور لا سوسيتي انونيم اي مينيموم 7 بيرسون سوا مورال سوا فيزيك لي بيرسون مورال هو واحد شخص مورالمون عفوا لو بيرسون مورال هو واحد لونتربريز يعني كتكون مسيره لو بيرسون فيزيك هو واحد الشخص يعني فيزيكمون انا مثلا في بيرسون فيزيك انا بيرسون فيزيك عندنا لو مونطون دو كابيتال لو مينيموم ديالو هو 3 مليون دو درهم 300 مليون سنتيم 3 مليون ديال الدرهم هو المونطون المينيموم على حسب لي كور ديال 2013 جو بونس فالمينيموم كان 3 مليون ديال الدرهم جو بونس يقدر يكون تبدل ما عنديش فكره ولكن غالبا كيكون 3 مليون ديال الدرهم هذا المينيموم يعني لا سوسيتي انونيم ديالنا سوسيتي دو كابيتو باغ اكسيون ا ريسبونسابيلتي ليميتي يعني كتعتمد على المساهمات ديالكم والتعاملات عندنا لو نومبر داسوسيي ديالها كيكون اقل حاجه كيكون 7 ديال لي بيرسون سوا مورال سوا فيزيك عندنا لو مونطون دو كابيتال هو 3 مليون ديال الدرهم المينيموم هذا المينيموم عندنا لا سوسيتي دو بيرسون كيقولوا لنا بان لا سوسيتي دو بيرسون اي كومبوزي دو دو بيرسون او بليس كتكون كيما قلت لكم دو اسوسيي او بليس qui a la suite d'une entente s'associant dans le but d'exploiter l'entreprise. هما اللي كيساهمونا في داك l'entreprise هما اللي كيسيروها
il peut être en nom collectif يعني ال SNC la société en nom collectif هاد la société en nom collectif اللي قلت لكم ما عندهاش المينيموم de capital des régions ديالها كيكون soit personne physique soit personne morale والمينيموم ديالها كيكونوا deux personnes soit physique soit morale كيما قلت لكم. Et puis, on a compris une société en non collectif à responsabilité limitée ou là en commandité. يعني société en commandité simple اللي كتلقاو عندكم في لي كور ديالهم فهاد لا سوسيتي في لي ديريجون ديالها كيقولوا لنا بان لي كومونديتي سول جيرون لي كومونديتي هما اللي كيجيريو اي لي كومونديتير سون انتردي لي كومونديتير ما عندهمش الحق يجيريو فهي السميه ديالها اون كومونديتي سامبل كتكون فيها جوج اسوسيال مينيموم يمكن يكونوا دي كومونديتي اللي هما دي كوميرسيون اي دي كومونديتير كنظن الفكره شويه واضحه دابا هما اللي كيبارتيسيبيو يعني لا سوسيتي دو بيرسون كتجمع عندنا دو تيب دو سوسيتي اون نون كوليكتيف و سوسيتي اون كومونديتي سامبل مينيموم ديالهم ديال لي اسوسيي دو بيرسون اي لي ديريجون ديالهم كيكونوا بالنسبه لا سوسيتي ا كومونديتي سامبل كيكون اللي كيجيري هو الكومونديتي وبالنسبه لا سوسيتي اون نون كوليكتيف كيجيريو يعني كاملين يعني كل واحد كيكون عنده لا بار باش كيجيري صافي. دابا حنا زدنا واحد لي دو بوين ديالنا ولا دابا عندنا دي بوين سي بون. انا جاوبت دابا على لي كيسيون ديالي كما كتشوفوا جاوبت على دائما انا كنجاوب وكنرجع كنشوف شنو جاوبت باش ما نحك دائما راه العقل الشيطان ثاني كيلعب كنكونوا كنساو شي حاجه دائما من نحاولوا ما نفلتوا حتى نقطه ولو تكون 0.75 ما نفلتوهاش لانه اي وحده غتكلفك بزاف في الاخر. شفنا لي ريزون علاش هاد لونتربريز صالح رجعت لنا l'entreprise anonyme عرفنا بانها من بين لي ريزون لا فورت كرواسونس دو مارشي l'augmentation des prix وعرفنا لا سوسيتي انونيم الى سوسيتي دو بيرسون بينا بان شنو هو الفرق بيناتهم يعني الفرق في الكابيتال في الديريجون الفرق في لي اسوسيي وما الى ذلك. كنجيو لا كيسيون 4 ديالنا كيقولوا لنا à partir du texte relever deux facteurs d'influence de l'environnement. شوفوا دابا واحد منقزنا من الدرس ديال لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك دزنا لا كلاسيفيكاسيون جوريديك دابا حنا غادي رجعنا للانفيرونمون الى سوسيال. شوفوا الدروس كيفاش كيطيحوا لنا يعني راه جميع دوز لابروش كتلقاهم في l'examen de passage. À partir du texte, relever deux facteurs d'influence de l'environnement social et l'environnement économique et préciser s'il s'agit d'une opportunité ou d'une menace. C'est une question 8 points ديال هاك خدها مرحبا قراتوي وصافي يعني ساهلين بزاف. facteur de l'environnement social et facteur de l'environnement économique يعني l'entreprise كتكون كما شرحنا في الدرس ديال l'environnement كتكون مرتبطه بالenvironnement وواحد كي انفلونسي الاخر اي ولكن هنا بغينا نعرفوا هاد l'entreprise شنو en termes d'environnement social شنو هما لي فاكتور اللي خلاوها انفلونسي هاد l'environnement social اللي خلاوها ثاني انفلونسيوها هما ياثروا عليها واش اثروا عليها يعني بشكل ايجابي ولا سلبي يعني اثر عليا وخلي عطاني واحد الفرصه باش كان نزيد لقدام ولا اون ميناس اثر عليا وخلاني باش كنطيح. اي الفاكتور دونفيرونمون ايكونوميك نفس الشيء واش اوبورتونيتي ولا موناس يعني واش اثر عليا وخلاني نزيد لقدام نربح ونزيد في الخدمه واثر عليا بشكل ايجابي او لا اون ميناس اللي ما خلانيش طيحني ونقص لي يعني من الكابيتال ديالي ولا خسرت وما الى ذلك. ففاكتور de l'environnement social حنا غادي نرجعوا ونشوفوا داك لي نوت اللي كنا كنماركيو بالفليو ريسون ضروري غادي نلقاو شي جواب تما. فحنا كنقلبوا دابا على الفاكتور d'environnement social. واخا عندنا au début du 21e siècle le marché de l'immobilier connaît une forte croissance. جو هاد الباراغراف مهم بزاف. la concurrence est acharnée les prix augmente. لاحظوا بان فيهم فوق ما كتكون باراغراف فيها نقطه فاصله بزاف كتلقى عقل كتحاول تبين لك بان راه كاين الافكار راه كتعطيك الافكار اون فوا جمله فاصله راه فكره جمله نقطه راه فكره رد البال هذه واحد فكره زيدها في راسك. et les prix augmentent les habitudes des Marocains ont changé. les habitudes de Marocains changé كنهضروا ناس على les habitudes de Marocains واخا انا هنا كنهضر على l'environnement social. لا سوسيولوجي عندها واحد العلاقه باللي ماروكان ماشي لي ماروكان عندها واحد العلاقه باللي بيرسون فيزيك
اون جينيرال. وكاين هنا كنهضروا على لي ماروكان. لي زابيتود دي ماروكان العادات ديالهم ولا الافكار ديالهم تبدلوا، فهذا واحد الفاكتور اللي يتعلق لي بلونفيرومون سوسيال. فكنجي الجدول ديالي كنكتب لي زابيتود دي ماروكان اون شونجي. شنو نعتبرها اون اوبورتونيتي ولا واحد لا ميناس؟ نو، سي اون ميناس. علاش؟ لان داك الصالح ديفلوبمون او لا هما كانوا قبل ريزيدون صالح كانوا غاديين في واحد الاتجاه، واخا كان عندهم لينوفاسيون، كانت عندهم كانت عندهم لي كوت، كان عندهم لو ريسبي، كانوا غاديين في واحد الاتجاه. اون فوا لي زابيتود دو ماروكان شونجي، خصهم حتى هما يتشونجيو معاه، خصهم يقلبوا داكشي راسا على عقب. فهمت؟ كانت عندهم اون ميناس. سي برون دوزيامون كنزيدو نقلبو يقولوا لنا il s'oriente plus au crédit immobilier. فوالا مزيان، هادي بداو كيتجهوا لنا لي كريدي immobilier et préfère des appartements bien situés. يعني خاص تا صالح ديفلوبمون تولي تنتج لنا des appartements bien situés. Le secteur bancaire a revu à la baisse les taux d'intérêt. Le secteur bancaire a revu à la baisse des taux d'intérêt sur les crédits et a encouragé les Marocains du monde à acquérir un logement dans leur pays d'origine. La concurrence est acharnée. Concurrence presque طلعنا. Les prix طلعونا. Les habitudes des Marocains ont changé. Et s'orientent plus au crédit immobilier et préfèrent des appartements bien situés. Les habitudes préfèrent des appartements bien situés. كما قلت لكم l'entreprise بدات تسمع كتيكوتي داك الماروكان، داك الشخص المغربي، مادام انه بدا يبغي دي زابارتمون بيان سيتويي، فانا كنتج دي زابارتمون بيان سيتويي. فكتعتبر من بين لي زوبورتونيتي بالنسبه لي انني نعطي اكثر، نسمع داك الشخص ونعطيه دي زابارتمون بيان سيتويي. وهادشي اللي وصلت له لونتربريز في المطاف، في الخط المطاف. هادو لي فاكتور دو لونفيرومون سوسيال. troisièmement عندنا لي فاكتور دو لونفيرومون ايكونوميك. عندنا لي زوبورتونيتي اي ميناس. هنا غادي نتكلموا بشكل على ليكونومي. كيقولوا لنا بان لو مارشي immobilier كون اون فورت كونيسونس au Maroc. هذه فكره مهمه بزاف، كان ولا بد انها تذكر وكان ولا بد انها نجاوب بها. ففي ذاك الوقيته المارشي ديال البروموسيون ايموبيلي بدا طالع بزاف، بدا صافي بداو الناس كيربحوا منه لدرجه ان كيما غتشوفوا لا كونكورونس اي اشارني، بداو غير كيبانوا من جميع الجهات. بدا خرجت العمله، خرجت الضحى، الشعبي وما الى ذلك. هذا كيتعتبر من بين لي فاكتور دو لونفيرومون ايكونومي. غادي نجاوبوا عليه. لو مارشي دو ليموبيليي connaître une forte croissance au Maroc. C'est une opportunité pour nous لأن المارشي ديالنا، البرونش ديالنا، السيكتور ديالنا طلع صافي بدا هو اللي شاد السوق ديالنا، ولحد الآن راه باقي، يعني لحد الآن راه باقي شاد السوق. Après عندنا le secteur bancaire a revu à la baisse les taux d'intérêt sur les crédits. السيكتور ديال لي بنك، سيكتور تيرسيير ديال لي بنك، شنو دارنا هنايا؟ سمعنا لي كليون ديالنا، سمعنا لي ماروكان، وطيح لنا الطو ديال الانتيغي ديال الكريدي. انا غناخد كريدي كان مثلا الطو ديالو 3.5، غتلقى 3.1 ولا 2.5، يعني نقص لنا لو طو ديال الكريدي. هادي سي اون فاكتور، هذا واحد الفاكتور يعني ايكونوميك خصنا نذكروه. لو سيكتور بانكير ا ريفي ا لا بيس لي طو دانتيغي، نقص لنا في الطو دانتيغي ديالنا. كتعتبر بان لي زوبورتونيتي في ان الناس تشجعوا انهم ياخذوا لي كريدي، اوتوماتيك غادي يزيدوا ويشريو لنا لي زابارتمون اللي حنا كننتجو. اذا كما كتشوفوا وي بوينت هي ساهله ماشي صعيبه، راه ما رجعناش للدروس الا للشرح، الا بغينا نتذكروا. اما فالاجوبه كاملين باينين، اجوبه كاملين كيعتمدوا على واحد الباكاج، اجوبه كيعتمدوا على واحد داك التكست، وطبيعه الحال حتى الاسئله راه كيقولوا نصف الجواب في نصف السؤال. كما كتشوفوا l'entreprise environnement comme un dossier في l'examen de passage ديال 2019. وهذا نتمنى نكون وضحت لكم يعني وقربتكم الاسئله اللي كيطيحوا، كيفاش كيكون ليكزامان، كيفاش طاح ليكزامان ديال العام اللي فات. ان شاء الله لي فيديو قامي غادي نذكروا نتكلموا على الماركتين، غادي نشوفوا الماركتين فوندامونتال، غادي نشوفوا لا كونطابيليتي. جو فو ريميرسي بور فوتر اتونسيون. نتمنى نكون وضحت لكم وقربتكم شي شويه وعملنا واحد المراجعه يعني على الدروس ديالنا. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.